شاعرتنا حاصلة على الماجستير في اللغويات التطبيقية والترجمة، وطالبة دكتوراه في السيميائيات وفلسفة الأدب والفنون، باحثة ومترجمة، صدر لها ديوان فرحة البكر. الشاعرة الفلسطينية نيفين عزيز طينة، فلتتفضل. السلام عليكم دائما من مخيم قلنديا، مخيم اللجوء شمال شرق القدس المحتلة، إلى الأردن أهل الكرم والجود والضيافة. الشكر الجزيل موصول للقائمين على هذا العرس الجميل، كل باسمه ولقبه وما يرضيه. حرت الجمال الموحية بكل ما هو جميل، أتيت حرتا، أتيت حرتا وفي عيني أشواقي، وضحكة الحب تزهو بين أوراقي. لا ينصف الشعر مهما كان مؤتلقا، ولا يبوح بما يسري بأعماقي، لذا حملت تفاصيلي على شغفي، ووجه حرتا يبوح الآن بالباقي.